كنز رباني مش اختراع، هدية مني ليكي. حطي الجزر والبنجر في المية المغلية وبجد هتنبهري من اللي هتشوفيه. بجد يعني بعد الوصفة النهاردة انسي اي تعب او مجهود، يعني فكرة ب1,000,000 جنيه. كل اللي هنحتاجه هنجيب بنجراية حلوة كبيرة كده حوالي ربع كيلو او 2 صغيرين، وهنقشرهم كويس جدا بالطريقة دي، ويفضل تقشريهم بمقشر عشان القشرة تكون رفيعة. بعد كده هنبتدي بقى نقطع البنجراية بتاعتي بالشكل ده، هنقطعها كده شرايح وبعدين نقطع كل شريحة 2. يعني ممكن تقطعيها اي تقطيعة، المهم يعني تكون متوسطة، ولا رفيعة ولا تخينة زي ما انتي شايفة كده يا ست الكل. بس ما تنسيش تقوليلي من اي مكان بتتابعوني وحطولي لايك. وبالمناسبة بقى قولولي البنجر عندكم في بلدكم اسمه ايه. بعد كده هحط البنجر اللي انا قطعته ده جوه حله صغيره كده، واضيف لها كوبايه كبيره من الميه. انا ضفت حوالي كوبايه وربع كده من الميه، رفعتها على النار بقى لمده 10 دقايق. يعني البنجر ابتدى يستوي كده، رفعتها من على النار دلوقتي بقى وسبتها تبرد خالص. في المرحله دي بقى هجيب الجزر بتاعي. انا استخدمت هنا 3 وحدات من الجزر، يعني حوالي ربع كيلو. يفضل الجزر اللي هنستخدمه يكون رفيع كده علشان يكون مسكر ويستوي معانا بسرعة. هنبتدي نشيل الجزء اللي فوق كده واللي تحت ونقشره بالمقشر برضو بالطريقة دي عشان ما نضيعش الفايدة بتاعته. بعد ما قشرت بقى الجزر بتاعي كله هبتدي بقى ان انا اقطعه حلقات كده متوسطة او صغيرة. احنا بنقطع الخضار بتاعنا اللي هو الجزر والبنجر قطع صغيرة علشان ما ياخدش سوا معانا على النار، عشان احنا مش عايزين نحط الحاجة على النار كتير. فبقطعها حلقات كده بالشكل ده صغيرة علشان تستوي بسرعة. وبعد كده هجيب بقى حلة واحط الجزر جواها واضيف لها كوباية واحدة من المية. وبعد كده هرفعها على النار وبرضه هسيبها حوالي 10 دقايق لحد ما الجزر بتاعي يستوي كده، وارفعه من على النار واسيبه يبرد. انا بقول لكم دلوقتي ان البنجر بتاعي برد خالص. هجيب بقى الخلاط الكهربائي بتاعي او الهاند بلندر اللي انت تحبيه. هحط بقى البنجر كده، وكمان بحط الميه بتاعته. يعني مش بتحطي قطع البنجر بس، لا ده انت بتضيفي الميه كمان بتاعتها اللي اتبقت من السلق. وكمان هضيف عليهم ربع كيلو من الفراوله المثلجه. وبعد كده هخفقهم كويس جدا بالشكل ده. في المرحله دي بقى هضيف الجزر. هتقولي لي طب ما حطيتيش كله مع بعضه ليه؟ هقولك عشان البنجر بياخد وقت في الفرم كويس، يعني عشان كده لازم اطول له مده الفرم بتاعته. بعد كده حليت بالعسل الابيض، تقدري تحلي بقى بسكر براحتك خالص. القوام مظبوط جدا شايفين. هحطه بقى جوه دورق كده واضيف له كوبايه كبيره من الميه الساقعه. هقلبه كويس جدا جدا جدا. بصوا بقى المشروب ده رهيب رهيب رهيب، اوعي ما تجربهوش، هيفوتك كتير فعلا لو ما جربتوش. انا كاتبالك فوائده كلها عشان تحفظي الفيديو عندك وتلاقيه بمنتهى السهوله. شايفين بجد كنز عندنا في البيت واحنا ما نعرفش. قولوا بقى للوصفه دي على اصحابكم علشان الكل يستفيد. دمتم بخير وكل سنه وانتم طيبين، وباي باي.